ربي ينجحه ان شاء الله، والوش الله يبارك، عاقل ومتنظم، ربي يحفظه وربي ينجحه، نجح وليداتنا وليدات المسلمين. اي ربي يحفظه، ربي ينجحكم. والو لبس عليه، والو الحمد لله يمشي مع لف، والو هاك علامة. فرحانة به، فرحانة بكم كاع انتم وليداتي، ربي يحجبكم.